السلام عليكم ورحمة الله. سالو شيخ كانديدا، نتمنى تكونوا كاملين بخير. نتمنى تكونوا باقي ماشيين مزيان مع لا بريباراسيون ديالكم، الله يعاونكم. الوغ في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا لا برودكسيون اكريت، واحد الحاجة اللي كطلبوها بزاف في لي كومونتير، بيسكو شفنا واحد العدد كبير ديال الامتحانات. الوغ اشاك فوا كطلبوا مني نشوفوا حتى لا برودكسيون اكريت. الوغ هاد لا برودكسيون هادي اللي غنشوفوا راها كتعلق اولا تخدات من واحد من بين هادوك الامتحانات. اللي باقي ما شافش هاد الامتحانات هادو غادي نخلي لكم واحد الرابط تحت من هاد لا فيديو هادي اللي يقدروا من خلاله تطلعوا على هادوك الامتحانات. يلا على بركة الله نشوفوا اشنو عندنا هنايا وشنو خصو يدار. غادي نبداو اولا نشرحوا شي حويجات عاد باش نقترحوا واحد النص لهاد الموضوع هذا. يلا كيف ديجا قلنا في لا برودكسيون اكريت تيكون عندنا ثلاث الحويجات خصنا دائما نردو معهم البال، كلهم مهمين. الحاجه الاولى كيتعطينا الموضوع اولا لو سوجي، يعني الفكره شنو كاين. اوكي، موراها كيكون واحد لا كيستيون ولا واحد السؤال. هاد السؤال تيكون دائما على شكل ديال اشنو بان ليك، واش انت عندك نفس الفكره ولا شي حاجه بحال هكا. موراها كتكون لا كونسين هي اشنو مطلوب منك انت دير. يلا غنبداو هنايا كنقولوا il ne faut pas toujours compter sur les amis. ما خصناش دائما نعولوا على الاصدقاء. امتى؟ اون كات دو بروبليم، في حاله مثلا عندنا شي مشكل. il n'y a que la famille pour nous aider. alors ما كاين الا العائله اللي هي اللي تقدر تساعدك. نعاود الفكره، تتقول الفكره هنا ان ما خصناش دائما نعولوا على الاصدقاء اذا كان عندنا شي مشكل، حيت ما كاين الا العائله هي اللي تقدر تساعدك في هذا المطاف. اوكي، ولا كيسيون كتقول لك بارطاجيفو سو بوين دو فيو، واش انت عندك نفس الفكره، كتشارك نفس الفكره. يعني واش ماشي مع هادشي هذا اللي تقال هنايا غادي تجاوب ولا لا، متفق ما متفقش، يعني شي حاجه بحال هكا. ولكن غنشوفوا شنو اللي مطلوب بالضبط. الوغ تيقول لك هنا دون ان تكست بيان كونستروي، فواحد النص اللي هو غيكون مصايب مزيان مبني مزيان. vous exprimerez votre point de vue، غادي تعبر على لوبينيون ديالك ولا لو بوين دو فيو ديالك، وجهة النظر ديالك والرأي ديالك على لاد بمساعدة ديال ديال لي زارغيومون دي زيكزامبل بريسي، يعني تعطي هنايا حجج وامثله اللي هي باينه وواضحه. اوكي، هنايا هادشي كله هو بلا ما يقولوا لنا حنا عارفين بطبيعه الحال شنو مطلوب منا. عندك الفكره صافي راه تبين وجهه نظرك بخصوصها وتعطي لي زارغيومون تدافع عليها. اسمهم لي زارغيومون غير افكار اللي كيخليو الواحد يقتنع بهذيك الفكره ديالك. يلا غنذكروا بواحد المساله، هو اننا هنايا باش نكتبوا هذاك التكست بطبيعه الحال راه خصو يحترم واحد البنيه، وهذيك البنيه راه تتنقط عليها. اوكي، كتشوفوا هنا لا ستركتور دو تكست بالامور اللي كتنقط عليها. الوغ خاصو يحترم واحد البنيه، هذه مساله مفروغ منها. لكن بالنسبه لو بلان على التصميم اللي غادي تبنى، انت حر تبنى لو بلان اللي بغيتي، راه ما كايناش شي حاجه كتفرض عليك لو بلان. اوكي، هذه حاجه. كاين حوايج اخرين بطبيعه الحال في المعايير ديال التنقيط. الوغ كاين حوايج اللي كيتعلقوا بلو ديسكور على الخطاب، وكاين حوايج اخرين اللي كيتعلقوا بلا لونغ اولا اللغه. ما غاديش ندخلوا بزاف في لي ديتاي، هاد الامور فايتنا شرحيناها بزاف د المرات. اللي كاين دابا ندوزو نعطيو نقترحوا واحد التكست، وهاد التكست هذا فيه افكار بسيطه وتكست بسيط. هنايا راه كل واحد تيكون عنده افكار ديالو، كل واحد يقدر تبنى وجهه النظر اللي تبان ليه مزيانه. الوغ نبداو لا ريداكسيون ديال التكست ديالنا، وقلنا هاد لو تكست هذا دوا ريسبكتي اون سيغتين ستركتور، خاصو يحترم واحد البنيه. cela veut dire que le texte doit être composé de 3 parties، ثلاثه د الاجزاء خاص تكون منهم هذاك النص: المقدمه والعرض والخاتمه، الانتروداكسيون لو ديفلوبمون ولا كونكلوزيون. اوكي، على بركه الله خصنا دائما نخليو هذيك لا لينيه. اوكي، شلك شويه د الفراغ على اليسار قبل ما نبداو اي فقره كيف ما بغات تكون. فيما نبداو في شي فقره جديده خصنا نخليو هذاك شويه د الفراغ. اوكي، باش نقدروا نمشيو شويه مزروبين في هاد لا فيديو هادي، ما تكونش لا فيديو طويله بزاف بحال هادي اللي سبقتها. غادي التكست ديجا كتبتو. اوكي، الوغ كتبت لكم هاد التكست هذا اللي غادي نقترح لكم، لكن في نفس الوقت غادي نمشيو شويه بشويه. اوكي، يلا على بركه الله. قلنا اول حاجه غنبداو بها هي المقدمه او الانتروداكسيون، وفي المقدمه تيكون بطبيعه الحال التقديم ديال هذاك الموضوع. ما غاديش نناقش الفكره، ما غاديش نبين وجهه النظر ديالي، ما غاديش نصرح بشي حاجه، لا غير كنعطي التقديم ديال علاش غندويو. اوكي، هنايا الا رجعنا الموضوع ديالنا، هنا كيقولوا لنا بان كاين اشخاص اولا تيقولوا لنا بان ما خصناش نعولوا على اشخاص ولا على اصدقاء، لكن نعولوا على العائله ملي تيكون عندنا واحد المشكل. الوغ هذا اعتقاد، حيت هما تيقول لك واش انت عندك هاد لو بوين دو فيو، هذا سي ان بوين دو فيو. اوكي، هذه وجهه نظر ديال الاشخاص، يعني هذه فكره في نهايه المطاف، يعني ماشي سلوك.
حيت ديجا قلت لكم خصكم تفرقوا بين السلوك والفكره. يقدر مثلا هنايا عوض ما يعطوني فكره كيعطوني سلوك، تيقول لي مثلا كاين اشخاص اللي كيأديو مثلا الجيران ديالهم، كاين اشخاص مثلا اللي كيفضلوا مثلا ولا كيحطوا والديهم في دار العجزه ولا شي حاجه بحال هكا، يعني سلوك ديال شي اشخاص تيقول لي شنو بان لك فيه. في حين هنايا عندنا فكره ما عندناش سلوك. يلا على بركه الله قلنا دائما غادي دير تقديم تعاود نفس الفكره، تقدر تبدل دير الصياغه عاوتاني تعاود تصيغ بطريقه واحده اخرى، ولكن تتحط دائما على نفس الفكره. وخاصك تستعمل شي كونيكتور لوجيك، شي رابط منطقي باش كتبدا، بحال مثلا دو نو جور. كاين اللي كيقول مثلا دو نو جور. نحاولوا نكبر شي شويه لا بوليس باش تبان. الوغ نقولوا باغ اكزومبل دو نو جور، ما خصناش ننساو دائما ديك لا ماجيسكول. الوغ دو نو جور كاين فيكم اللي غيكتب مثلا دو نوتخ سوسيتي، في المجتمع ديالنا. الوغ سوسيتي كاين فيكم اللي غيكتب مثلا اي حاجه. الوغ حنا غادي نكتبوا غير دوبوي ان سيغتان طون. الوغ نكتبوا دوبوي ان سيغتان طون. هذا نقدر نخدمو مع بزاف ديال الافكار بطبيعه الحال، وكنحطوا فاصله حيت هنا عندنا فكره غادي نقولوا سيغتين بيرسون. الوغ سيغتين بيرسون بعض الاشخاص، ونزيد بونسكو حيت هذه فكره، ونبين بان كاين بعض الاشخاص اللي كيظنوا بلي باش نلوح هذيك الفكره نقول هذيك الفكره في التقديم، ونجي نقول واش انا نتفق معها، ولكن ما غاديش نكتب بطبيعه الحال واش انا نتفق معها، ولكن نقول واش نقدروا نقولوا بهذا الخصوص او لا بخصوص هذه الفكره هذه، واش هذه الفكره مقبوله، واش ممكن اننا نبروها ولا شي حاجه بحال هكا. يعني باش في هادشي اللي جاي ندافع على ديك الفكره او لا نكون ضدها، تكون الامور واضحه. يلا غادي نعاود واحد المساله، هو ان حنا في لانتروداكسيون شنو كنديرو بطبيعه الحال التقديم ديال هذيك الفكره اللي عندنا مزيان. وغادي نزيد واحد الحاجه ملي نعطيو هذيك الفكره خصنا نحطو واحد لا كاستيون. alors كيف ديجا قلت لكم هذيك لانتروداكسيون على الخدمه كلها هي ديجا كتبتها باش لا فيديو ما تكونش طويله بزاف، ولكن في نفس الوقت نشرحوا الامور قلنا شويه بشويه. الوغ هنايا غنحطو لانتروداكسيون ديالنا، غنشرح هاد الامور اللي كتبت هنايا. الوغ دوبوي ان سيغتان طون، يعني بحال قلنا منذ زمن معين، سيغتين بيرسون بونسكو، يعني بعض الاشخاص كيظنوا بلي، ونعطيو اشنو كيظنوا. يعني نعاود تقريبا نفس الفكره، غير انا هنا عاودت الصياغه ديالها، انت ما عرفتيش ولا ما قدرتيش تعاود الصياغه ديالك، كتبها كيف ما هي. اوكي كيظنوا بلي كيل نو فو با شيرشي دو ليد كوبخي دو لا فامي، لان ما خصش الواحد يقلب على المساعده الا من عند العائله. وهنا غادي نحيدو هاد با هادي سي بون حيت عندنا كو. الوغ كيل نو فو شيرشي دو ليد كوبخي دو لا فامي امتى ولا فاش من حاله اون كاد دو بروبليم، في الحاله فاش يكون عندنا مثلا شي مشكل. اوكي ما نلتجؤوش الا العائله، ولا من نطلبوش المساعده الا من العائله. اوكي اي كون نو دوا با توجور، وما خصناش دائما ريكورير aux amis، ما خصناش دائما نلتجؤوا للاصدقاء. هادشي اللي كتقول هذيك الفكره، غير انا عاودت الصياغه ديالها. وهنا نقدر نطرح واحد السؤال بحال que peut-on dire à propos de cette idée، ولا que peut-on dire à ce propos، اشنو نقدر نقولوا بخصوص هذه الفكره هذه، ولا بهذا الخصوص نقدر نقول مثلا est-ce vrai que يعني هل صحيح ان مثلا غير العائله بوحدها اللي تقدر تساعدنا. وهنا كنتفكر واحد لا كيسيون ديجا طرحتو عليا في بزاف د المرات، واش نقدر نكتب مثلا نجي نكتب هنايا quel est alors quel est mon point de vue. كاين فيكم اللي ديجا سولني، الوغ انا نزيد واحد تي. الوغ كاين ديجا اللي سولني واش نقدروا نكتبوا كيلي مون بوين دو في ولا كيلي مون اوبينيون، واش شنو هي وجهه نظري ولا شنو هو الراي ديالي. انا كنقول لك من الاحسن تفادى بحال هذا السؤال هذا ما خصوش يكون. سي فري كو انت تعطي وجهه النظر ديالك في نهايه المطاف كيف ما كان هذا لو بلان اللي غتبنى، ولكن عطا الله الاسئله اللي تقدر تطرح باش تفادى هاد اشنو بان لي انايا ولا شنو هي وجهه النظر ديالي، باش تكون الامور واضحه. غنجي دابا لو ديفلوبمون. قلنا ملي كتسالي لانتروداكسيون ديالك خصك تخلي دائما واحد شويه الفراغ، حنقص واحد شويه الفراغ قبل ما تبدا لو ديفلوبمون ديالك. اوكي في لو ديفلوبمون حنا غادي نبداو بافكار اللي غادي ندافعوا بها على وجهه النظر ديالنا.
مثلا انا غادي ناخذ وجهه النظر ديال ان لا ما نتفقش مع هذه الفكره هذه، نقدروا نلتجئوا الاصدقاء ديالنا ربما دائما ما فيهاش اشكال باش نحلوا المشاكل ديالنا ونقلبوا الحلول ديال المشاكل ديالنا، ما نقتصروش غير على العائله. وغادي نبين انا علاش. كاين فيكم لا غيقول مع هذه الفكره هذه وخاصو حتى هو يبين علاش. اوكي الوغ بالنسبه ليا غادي نقول اولا بان خصنا نذكروا بان المشاكل راه حاجه اللي ضروري ما تتوقع في الحياه، يعني شي حاجه اللي ممكن توقع. اوكي والانسان الطبيعه ديالو هو واحد الكائن اللي كنسميوه ايتر سوسيال، واحد الكائن اجتماعي، وبالتالي دائما ما تيلقى راسو بزمنو خاصو يلتاج الاشخاص ملي تيوقع في شي مشكل. يعني مشاكل كاينين، الانسان قلنا كائن اجتماعي، اوتوماتيكمون فاش غيوقع في شي مشكل غيلقى راسو ديفون لا نيسيسيتي، يعني غيلقى راسو بزمنو غيلتاج الناس، غيطلب منهم مساعده اولا افكار ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ لي بيان نكتبو هنايا كوم ايدي لو باراغراف ديجا كتبتو باش نقدروا نزربوا شي شويه. الوغ نقدروا نكتبوا هاد لو كونيكتور لوجيك، دائما حاولوا تستعملوا هاد لي كونيكتور هادو. الوغ تو دابور اولا وقبل كل شيء، حيت يلاه بغيت نبدا الفكره ديالي كنقول il faut rappeler que خاصنا نذكروا بان rencontrer des problèmes يعني انك تواجه مشاكل اي كيلكو شوز دو بروبابل، شي حاجه اللي محتمله، شي حاجه اللي تقدر توقع، اي كو لومان او لا ليتر هيومان او لا لون نسميو كيف ما بغينا باش نقولوا الانسان باغ ناتور، يعني هذه هي الطبيعه ديالو، est un être social وكائن اجتماعي كيف قلنا. دو سو في الوغ هادشي هذا غادي خلينا نقولوا il se trouve devant، الوغ هاد الانسان هذا il se trouve devant la nécessité، كيلقى راسو قدام اولا كيلقى راسو مبزز عليه de demander aux autres de l'aide ou bien de l'aider، غادي يلقى راسو مجبر انه يطلب من الناس اخرين يعاونه. اوكي هذه الفقره الاولى. وقلنا يوفا كنرجعوا للفقره الثانيه ولا الفقره المواليه خاصنا دائما نخليو هذاك شويه الفراغ اللي تيكون هنايا، تما قلنا لا لينيا. غنجي دابا لفكره واحده اخرى، نقدروا نقولوا بان كاينين، خصني نبين اشنو بغيت نقولها هنايا وندافع على وجهه النظر ديالي. غنقول بان كاين ناس بدون عائله، كاين اشخاص اللي ما عندهمش عائله اصلا، يعني يقتصروا على العائله ديالهم وهي اصلا ما عندهمش، هما اصلا ما عندهمش هاد العائله هذه. اوكي يعني فيما يكون عندهم مشكله غيلجاو بطبيعه الحال الاصدقاء الى عندهم. اوكي وغنزيد نقول بان بعض المرات راه المصدر ديال المشاكل تيكون هي العائله براسها. يلا كيفاش نقدر نقول مثلا واحد المصدر ديال المشكل اصلا هو العائله، وغيمشي مثلا يطلب المساعده من هذيك العائله اللي اصلا سببت ليه المشكل. حنا كنعرفوا هاد الامور هادو. اوكي هادشي اللي بينا نبينو به هنا، هذا تاع نارغيوم، واحد الفكره اللي غادي نقرب بها بان راه ما خصناش دائما نعولوا غير على العائله، ممكن نعولوا دائما على الاصدقاء ولا مره. اوكي الوغ غادي نزيدو هنا قلنا هاد ليدي هادي. الوغ قلنا اور il y a des personnes، كاينين اشخاص الوغ قلنا اور il y a des personnes sans famille، كاين اشخاص بدون عائله او بدون عائلات. اوكي outre que بالاضافه الى ان لا سورس ولا المصدر دو سيغتان سوسي ديال بعض المشاكل، انا استعملنا سوسي غير باش ما نعاودوش نكتبوا بروبليم، وهادشي اللي خاصكم ديروا فيما يكون عندكم امكانيه انكم تستعملوا كلمه واحده اخرى باش تدلوا على نفس الشيء، باش ما تستعملوش الكلمه الاولى اللي استعملتو راه يكون احسن. الوغ المصدر ديال بعض المشاكل تكون هي لا فامي، هي الاسره ولا العائله بصفه عامه. الوغ كومون peut-on donc chercher de l'aide auprès de ce qui est source، كيفاش نقدروا نقلبوا على المساعده من عند شكون؟ من عند هذاك اللي هو مصدر اصلا ديال لو بروبليم. اوكي de ce qui est source du problème. Dans ce cas يعني في هذه الحاله هذه il est obligatoire، هو راه ضروري اجباري de recourir à d'autres personnes، اذا تلقى راسك مجبر انك تمشي عند ناس اخرين. اوكي اللي كنقصدو بهم بطبيعه الحال الاصدقاء هنايا. وغادي نزيد واحد الفكره اخرى، لان حنا راه ما كاينش غير الاصدقاء، غادي يكونوا حتى ناس اخرين. اوكي غنجي دابا لواحد الفكره واحده اخرى كتمشي في نفس المنحى، يعني بهادشي مع هادشي هذا اللي كنقول بان راه بعض المرات راه غير ماشي غير الاقارب، يعني العائله اللي كنلتجئ ليهم باش نطلب المساعده ولا باش يوريوني كيفاش نقدر مثلا نتصرف قدام مثلا المشاكل ديالي، ولكن حتى الاصدقاء، وفوق من هادشي حتى اشخاص اللي ما كنعرفهمش وما كيعرفونيش، هادشي كاين. اوكي هذه هي الفكره اللي بغيت نقول. سي بون غادي ناخذوا هذه الفكره هذه نعاودوا نشرحها باش توضح مزيان.
Alors il faut insister aussi خاصنا insister أيضا على اش sur le fait que ce n'est pas ou bien ce n'est pas seulement les proches qui aident alors ce n'est pas seulement les proches يعني الأقارب qui aident à savoir اللي كيساعدوا باش انك تعرف comment réagir face au problème كيفاش تصرف قدام المشاكل mais aussi لكن ايضا لي زامي وغادي يزيدوا هنايا اللي كيهمنا هاد الفكره اصلا قلناها اللي بيزيدوا هنا هو اي بارفوا ميم وبعض المرات كاين حتى اشخاص وحدين اخرين الوغ دي بيرسونز انكوني اشخاص اللي هما ما معروفينش اوكي ما كنعرفوهمش يقدروا يساعدونا ايضا نزيدوا واحد الفكره اخرى باش نبين هادشي هذا نقول نومبروز سون لي بيرسون اوكي الوغ اشخاص اللي كيلتجؤوا كاين وسائل اللي كيلتجؤوا لها مجموعه من الاشخاص باش يلقاو حلول للمشاكل ديالهم الوغ واش غنقول هنا نومبروز سون لي بيرسون كي اون تروفي كثر من الاشخاص اللي لقاو حلول دي سوليسيون à leurs problèmes المشاكل ديالهم sur les réseaux sociaux يعني في المواقع او في الشبكات الاجتماعيه ولا في مواقع التواصل الاجتماعي في لي راديو يعني في الراديوات في لي تيليفزيون ولا غير لا تيليفزيون في لي سوق يعني في الاسواق اتسيتيرا يعني كاين بزاف د الحوايج انا عاود نوضح مزيان هذه الفكره هذه دابا راه الاشكال ما كاينش غير في اننا ما نلتجوش للاصدقاء لا كاين دابا الالتجاء للاصدقاء بالعكس دابا كاين حتى الالتجاء لاشخاص ما كنعرفوهم ما كيعرفونا وهذا الشيء كنلقاو بان الناس كيطرح مشاكلهم في مواقع التواصل الاجتماعي في الراديوات في التلفازه وربما كاع غير في الطوبيسات في اي بلاصه اوكي هذا الشيء كاين وربما انا اللي شرط ليه هنا هو كيلقاو بغض النظر على واش مزيانه ولا مزياناش هو كيلقاو حلول بعض المرات لهاد المشاكل ديالها الوغ غادي ندوز فكره واحده اخرى غادي نقول ما خصناش ننساو بان الرسول صلى الله عليه وسلم هو براسو اوكي عول على الاصحاب ديالو غادي نذكروا خصوصا ابو بكر الصديق الوغ عول عليه في مجموعه من الامور باش يتجاوز مجموعه من المحن كانوا اوكي هاد الفكره اللي بغيت نقول بلا ما ندخل في لي ديتاي ولكن نطرحها بحال هكا وابو بكر الصديق هنايا راه كيتعتبر كصديق كصحابي الى اخره لكن ما غاديش نعتبروه من العائله ديالها اوكي واخا هو الاب ديال عائشه رضي الله عنها ولكن ديك الساعات باقي ما كانش هاد العلاقه كتربطهم اصلا اوكي الوغ غادي نزيدو قلنا هاد ليدي هادي الوغ sans oublier que le prophète la paix et le salut sur lui بلا ما نساو بان الرسول ولا النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام قلنا كونت سور يعني كونتي سور يعني كتعول على هو عول على لي كومبانيون ديالو سي كومبانيون يعني الصحابه نوتامون غادي نخصو بالتيكا شكون ابو بكر اوكي نقدر نزيدو الصديق ولا نزيدو الكنيه ديالو ابو قحافه ولا اوكي الوغ بور ديباسي بليزيور ديتريس باش انه يتجاوز مجموعه من المحن ومشاكل اوكي كفكره نقدروا نقنعوا بها غادي نكونوا سالينا بهذا الشيء هذا لو ديفلوبمون كاين فيكم اللي يقدر يزيد اكثر كاين اللي غيدير قل ما كاينش مشكل هنايا والعدد الاسطور نادرا ما كيلزموك اولا كيطلبوا منك يعني يكون الموضوع ديالك بواحد العدد معين ديال الاسطور الوغ غندوز دابا لا ديرنيير بارتي الجزء الاخير ديال هاد الخدمه هذه ولا هاد الترافاي هي لا كونكلوزيون اشنو نقدر نقولوا في لا كونكلوزيون بالنسبه ليا غادي نقول بان ماشي ضروري اولا بانه ضروري في بعض الحالات باش اننا نعونوا على الاصدقاء تلقاو الاصدقاء قدامنا وتيكون بعض المرات ضروري نيسيسير ولا اوبليغاتوار ان نتفاداو العائله مزيان حيت هما قالوا في الفكره ديالهم بان راه غير العائله اللي تقدر تحل لنا المشاكل ديالنا انا كنقول بانه في المرات لا يكون من الاحسن تتفادى العائله باش تحل المشكل اوكي وغادي نزيد نقول بان باش انك تعول على واحد دون الاخر او تعول عليهم بجوج هادشي كله هو كيتعلق بهذيك الوضعيه ديال الشخص بعدا اوكي وحتى النوع ديال المشكل اللي عنده كاين شي مشاكل ما نقدرش بطبيعه الحال تدخل فيها العائله كاين مشاكل وحدين اخرين ما نقدرش تدخل فيها الاصدقاء كاين مشاكل اللي ما تدخل فيها حتى واحد في نهايه المطاف اوكي alors هادشي نقدر نقولو هنايا finalement je vois qu'elle est nécessaire يعني qu'elle est obligatoire dans certains cas في بعض الحالات de compter sur ses amis يعني الواحد يولي على الاصدقاء ديالو et d'éviter sa famille ويتفادى العائله ولا عائلته بغاف يعني باختصار شنو بغيت نقول انا هنا باش نسالك الهضره ديالي compter sur l'un sans l'autre باش انك تعول على واحد دون الاخر ou bien les deux على فوا ولا حتى بجوج بهم بقى وحده
dépend هادشي كيتعلق سي لو فيرب dépendre dépend de la situation هادشي كيتعلق بالوضعية de la personne الوضعية ديال الشخص وحتى لو تيب دو بروبليم du type du problème وحتى النوع ديال المشكل اللي عندك. غادي يكون هذا هو لو طرافاي ديالنا. نتمنى ان الامور تكون واضحه. الوغ غادي نزيد نبدا واحد المساله. خاص دائما التكست ديالك ملي تسالي خاصك تشوف بانه شكلا تيبان بحال هكا، يعني كيكون عندك واحد لانتروداكسيون مستقله على لو ديفلوبمون بوحدو الوسط تيبان اكبر منهم بجوج، يعني من لانتروداكسيون من لا كونكلوزيون هي الاخرانيه وكتكون حتى هي صغيره شويه. اوكي ملي كنقارنوها مع العرض. نتمنى تكون الامور واضحه. كنتمنى لكم التوفيق.